هلا والله بالشباب، يابا شلونكم؟ شلون الصحة؟ شلون الأحوال؟ يابا هاي الطيور هنا، وهذا القيادة، الطيور موجودة، وهذا أبو الفوز. شباب اللي في الوردة كاكي طاح مرضه، الفحل طاح فعبته طيرت لين خاف يعدي هاي الطيور، والله مدت عينه وجبت له علاج. سوي جيت باكر علاج اصور لكم، وكب يوم عطس هم علاج مال تنفسية بالماي بعد ما قاضب لونه سوى حطيته. اقطع ارجع لكم بنات القيادة شلون طلعن، واحد طيني وواحد احمر. يلا اقطع ارجع. رجعت وياكم. شو هذول بنات القيادة، هذا الاحمر وهذا الطيني. هاقي اللي قال استبقي والله، والله مقروص مقروص والله. قال بظهره ادي علاجها ساعة شوي وصرخه. اهم شي المخرج ماله، لا سد المخرج ماله يموت قبل. يلا البارحة طالع من جو امهاته وقرصاته. يلا اقطع وارجع بعد فرد مرة. شوف جوعان انا الجوع جاف. يلا اقطع وارجع ارجعهم وطلع فرد مرة المعلف والحنطة والاكل مالهن. يلا اقطع وارجع. رجعت وياكم شباب. هاي الطيور انا بس تاكد. يا الله بسم الله. كنا شوي نذب الدني المرضى. هاي الطيور هسه نقطع وارجع، بس اروح اذب المرضى وارجع هنا. بس اذب هنا شوي بعد. كافي. يلا اقطع وارجع. رجعت وياكم شباب. ذا طاح المرضى. هذا الفل شوفوا عينه سوداء كلش بعد ما اشوف بيها. ما عنده منها كل وضع. هاي عينه موجودة منه شوية عاد فتحها. لحظة جواهن. يلا اقطع وارجع جاي مطير دنيك. رجعت وياكم شباب. هاي شباب هاي الطيور. خلنا ننزل وياكم بعد بالفوز. نقفل بالايد الثانية. تعال يلا تعال انزل. وهذا القفص راح نحطه هنا. عمود الطير تتوجه شوف منا ومنا. كان جوا بس انكسر سويته هيك احسن. بوابته هاي انا شايف حاط بيه الاصفر البارحة عمود يزوج الطيرة. عفوا هيك يزوج ما يزوج لا يزوج. يلا شوية تصوير من قريب. خلنا نطق لكم زوم عليهن. شوفوا بالخباث. ها يلا اقطع ارجع. خلنا نرجع بالخباث ونجي وياكم. رجعت وياكم شباب. هاي شوية تصوير مع الطيور نتونس على عليهم بعد ضوجة ولعبة روحي. يلا باي شباب باي.